بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عبد الرحمن يوسف. بس قبل ما ابدا الفيديو يا ريت ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم اول باول كل الفيديوهات اللي انا بنزلها. انا شايف انا بمسك المايك كده لانه انا بشوف الصوت بيكون افضل يعني. آه، عاوز تتكلم في النهارده. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. هتكلم في موضوع معرفش السماعة عاملة هتكلم في موضوع آه، الازمات والمشاكل اللي احنا بنواجهها في الحياة. يمكن يا جماعة يعني كلنا او معظمنا او الاغلبية بنتعرض، يعني المؤمن دايما في صراع او الانسان في العموم، عشان بس الناس ما تقولكش يعني، عشان انا ما بحبش ادخل في جزئية كده معينة، عشان بس ايه في ناس ما بترحمناش في التعليقات يعني. آه، حتة الأزمات والمشاكل اللي بيواجهها الإنسان في هذه الحياة. يمكن آه، أنا من الناس اللي ربنا سبحانه وتعالى كنت يعني بحاول إنه أنا آخد شيء معين، يعني على سبيل المثال مثلا جوازة معينة، حاجة معينة، كل الكلام ده. وربنا سبحانه وتعالى طبعا بسابق علمه بيخليني أبعد تمام البعد من الموضوع ده، لانه بيكون سبحانه وتعالى بيقدر ليا طبعا الخير، لانه انا ببقى ايه، ببقى انسان من وجهة نظري شايف انه ده الخير ليا، لكن ربنا طبعا بسابق علمه بيقدر ليا حاجات تانية. وفعلا بعد كده، بعد انا بقى ما بتحط بقى في الموضوع اللي ربنا سبحانه وتعالى قدر ودخلني فيه، بقعد مع نفسي كده. والله يا جماعة بحس انه بجد انه الانسان اختيار ربنا هو الاصلح، واختيار ربنا هو اللي فيه بركة. لأن ربنا يعني في ناس كتيرة جدا مش يعني وأنا منهم طبعا، يعني ما بنفهمش المغزى من الحاجة اللي ربنا بيشيلنا منها، واحنا بنكون مصممين شغل مثلا، جواز، السفر، مصمم انه نسافر رغم انه عارف ربنا انت لو سافرت للبلد الفلانية ممكن يحصل لك حاجة، او لا قدر الله تفتن في شيء معين في دينك وكده يعني. إلا أن نرجع بقى يعني نتكلم على موضوع الأزمات اللي الإنسان بيشوفها في حياته، وبيفتكر إنه الأزمات دي أحيانا أنا برضو يعني من الشخصيات اللي هي لما بتحصل لي أزمة ولا مشكلة، يعني الحمد لله رب العالمين بخاف يعني، وعلى قدر يعني تقصيري بخاف، وعلى طول بفر إلى الله، برجع إلى الله رغم إن أنا مقصر يا جماعة، ودايما بقول كده. عشان كده بقول للناس أنا مش عاوز أتحط في حتة إن أنا أبقى شيخ، يعني حتة شيخ يا مولانا أو كده دي أنا عاوز أبعد منها تماما، لأنه دايما بشوف نفسي إن أنا مقصر، أو دايما بشوف نفسي إن أنا ما عملتش حاجة أصلا. يعني حتى لما بفتح بس مباشر ولا بتكلم مع الناس ولا كده، بقول لهم يا جماعة أنا شاب زي زيكم، يعني أنا بس كل ما هنالك إنه الواحد بتحصل له نوع من صحوة، تسميه الصحوة روحية، سميها عاوز تحسن علاقتك بربنا، سميها أنت زعلان على اللي فاتك، كل الكلام ده. لما بتحصل لي أزمة بروح بقى إيه، ألجأ لربنا. اللجوء لربنا ده يا بيكون بالدعاء بدعي، يا بيكون بإنه أنا آه بكون مثلا أروح أصلي لربنا. آه بيحصل نوع من كده إنه العبد بجد بيكون ضعيف، ودي يا جماعة الحالة اللي بيحبها ربنا مع عبده، الانكسار، وإنه الإنسان يبقى ضعيف، وإن الإنسان يبقى مذلول، والذلول إلى وإن أنت تبقى مذلول لربنا سبحانه وتعالى، ده عين العزة وعين العبودية. ان انت تبقى مذلول لربنا وتتضرع اليه، ده عز العبودية. يا رب نجيني، يا رب الحقني، يا رب انا مش قادر اعمل كده، يا رب انا مش عارف اتخلص من الحتة الفلانية، يا رب انا مش عارف. كل مثلا ما ببطل ان انا ما اكلمش بنات، ارجع اروح افك الحظر مثلا، او انا هتكلم معاكم بمنتهى الصراحة عشان برضو ما نخبيش على بعض. يا رب انا مش عارف، عايز ابطل الافلام الوحشة مثلا،
الافلام الاباحيه. يا رب انا مش قادر، يا رب انا كذا، يا رب انا كذا، يا رب انا عايز ابعد من العلاقات الضاره، يا رب انا عايز ابطل سهر، يا رب. فاهم؟ على طول بيلجأ لربنا. ده نفاق؟ لا مش نفاق طبعا، لا. مين قال نفاق؟ مين قال نفاق؟ يا جماعه احنا بالله المثل الاعلى، احنا في مصر بنقول اللي ملوش كبير بيشتري له كبير. يعني احنا مين لينا غير ربنا؟ وانا مش شيخ على فكره يعني، بس مين لينا غير ربنا؟ ومين اصلا ليه الحق ايا كان هو مين يقول لك انت مش مقبول، او انت مش هتخش الجنه، او انت هتخش النار، او انت عملك مين يا جماعه؟ مين؟ التفويض ده اللي ياخده ربنا بس، ربنا بس. ولذلك انا بزعل بعض الدعاة اللي هم بيطلعوا جديد، وهم طبعا بيبقى نوع من غير على الدين، بس مش كده يعني. ما حدش يا جماعه بنت مش لابسه حجاب انا ما اقدرش اقول لها انت هتخش النار، او انت اعمالك كل الله اعلم يا اخي. على ترك الحجاب طبعا غلط، ولكن الدعوه وانه انا احل مكان ربنا، ده انت اللي وقعت في مكان، في موضوع اصعب من اللي هي فيه. رب معصيه اوجبت ذلا وانكسارا خيرا من طاعه، ودي مشكله كبيره جدا بنقع فيها. خيرا من طاعه اورثت عزا واستكبارا. اوعى تستكبر بطاعتك، لان الطاعه دي ربنا اللي اقامك فيها. ولذلك انت ولا حاجه، انت ولا حاجه. نرجع للازمات. ربنا لما يعني كنت بقول على نفسي لما يعني تحصل لي ازمات ومشكله دايما بفر وبرجع لربنا. بس الحمد لله طبعا كرما منه ما بقولش انه الازمه دي غضب من ربنا. دايما بشوفها يا جماعه نوع من الترقيه، وبجد ربنا يا جماعه بيرقينا. يعني هو الفيديو ده ان شاء الله يكون من الفيديوهات الباقيه عندي في القناه يعني. ربنا بيرقينا. ربنا حتى انت لو عندك يعني 20 سنة لغاية سن 30 ولا سن 40 وتجي لك مواقف كتيرة جدا، اوعى تزعل. انت ممكن تتعلم حاجات في سنة، في سنة، والله في سنة تتعلم حاجات كتيرة جدا. اولا ثقتك في نفسك تعلى. ثانيا تعرف الاشخاص المضرة من الاشخاص الكويسة. ثالثا ما يبقاش عندك حسن نية لدرجة ان انت تفتح كتابك لاي حد، تفضفض مع اي حد، تحب اي حد. ما تبقاش متاح طول الوقت. ده كله انت بتتعلمه. اتعلمت من ايه يا سيدي؟ من ربنا ودخل ده، ربنا وداك في حتت كده واماكن كده اتعلمت منها، وانت لا انا مش عاوز اروح المكان الفلاني، بس ربنا عاوز يوديك المكان الفلاني لاجل تتعلم الحكمه هناك. ربنا عاوز يوديك المكان الفلاني عشان تعرف ده. ربنا عاوز يدخل في حياتك الناس دول لفتره معينه كده ويمشوا فجاه. طب انت وحش؟ ابدا، مين قال كده؟ بس لا، ربنا عنده حكمه ان انت تتعلم منهم او هم يتعلموا منك، فجاه ما تشوفهمش حتى لو صدفه في الشارع او في اي مكان. فلا، فالازمات في ونس النهارده الحلقه دي جاي اقول لك انه الازمات والابتلاءات والمشاكل اللي انت بتشوفها في حياتك دي ترقيه. ربنا سبحانه وتعالى بيقول لسيدنا موسى عليه السلام، بيقول له واصطنعتك لنفسي يا موسى، واصطنعتك لنفسي. ربنا زي ما قلت في فيديو قبل كده بيعدك اعداد كامل لمواجهه هذه الحياه. يخليك تشوف عيوبك عشان تصلحها، عشان من خلالها كنت انت في جوازة معينة في دماغك من سنتين ثلاثة، لا انت تفكيرك اتغير والاختيار نفسه اتغير، وبقيت تبص على الجوهر اكتر من الشكل وكل الكلام ده. دخل ناس سامة في حياتك علموك درس معين عشان بعد كده لما تكبر ما تثقش في الناس بسرعة، ما تديش سرك لحد بسرعة. آه كنت عصبي وفي موقف جالك معين علمك الهدوء، علمك النضج، علمك ازاي تعرف ترد، علمك ازاي تعرف تستقبل الحياة بصدرك. اصبح عندك نوع من اللامبالاة الشرعية، نوع بنسميها نوع من اللامبالاة الحلوة، لو مش دايما اي حاجة بتشغلك. هل ده بيجي بالسن؟ ممكن يكون بيجي بالسن مع التجارب الحياتية اللي انت عديت بيها. فمش عاوز اطول عليكم. اللي عايز اقوله لك ازمات الحياة ومشاكل الحياة وابتلاءات الحياة هي مصلحة ليك يا صديقي، هي مصلحة ليك يا أختي، وليس كرها من ربنا. حاشا وكلا يا جماعة، الدنيا كلها لا تساوي عند الله جناح بعوضة. يعني لازم